Voilà le modèle Rosa. Le modèle Gall. Voilà le sculptage. وحيد، حبيت نسقسيك. تفضل. وشنو هي la différence بين le modèle ADA و le modèle SPO؟ باش تعرف la différence خويا العزيز، هذه la question à chaque fois يبوزيوها لنا الزبائن تاعنا من خلال زيارتهم لل showroom. باش تعرف la bonne réponse حبيبي، لازم نديرو فيديو توضيحي لل modèle SPO. نتكل على ربي خو. على بركة الله. باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتكم مبنيني. الجواب على السؤال تاعك راح يكون من خلال عرض غرفة النوم modèle SPO. عشاق اللون الأسود، une belle chambre à coucher في la couleur noire، مخدومة en bois rouge. المقاييس تاع الخزانة من الجهة اليمنى إلى الجهة اليسرى فيها 2 متر 50، فيها 4 portes coulissantes، 1 2 3 4، فيها 2 spots، فيها 2 miroirs complets، وفيها تقسيم داخلي جد مميز لل modèle SPO. السعر تاع الموديل 13 مليون و500 بالنقل والتركيب ل 45 ولاية. كاين 3 ولايات ما وصلهمش وما تندوف اليزي تاع ناصت. 45 ولاية اللي بقات كم نوصلكم بلا ما نزيدو لكم والو في ال prix. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58، numéro فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو. مباشرة للتقسيم الداخلي تاع الخزانة. الجهة اليسرى la partie gauche تاع l'armoire فيها 4 les étagères، 1 2 3 4، يعني هذا الباب الايسر 4 les étagères، chantier les étagères en aluminium. وسط الخزانة راكم تروماركيو خاوتنا بلي فيها 2 portes يتفتحوا يمينا ويسارا. وسط الخزانة عندكم étagère كبيرة، عندكم 3 les étagères صغار، 2 tiroirs encastrés. وهذا ما يميز غرف النوم في مبليني، كل غرفة فيها الأدراج الداخلية. نذكركم الجهة الوسط étagère كبيرة، 3 les étagères صغار، 2 tiroirs encastrés et un emplacement تاع ال cintre. أما يسار خزانة كيما يمينها فيها 4 les étagères، toujours les étagères chantier تاعهم en aluminium و la couleur blanche باش ترجعها ضاويه من الداخل. كي نجمع لكم عدد les étagères في la chambre à coucher modèle SPO، تلقاو بلي فيها 13 étagères، 2 tiroirs encastrés et bien sûr l'emplacement تاع ال cintre، وحتظهر لكم التقسيم الداخلي تاعها على الشاشة. بعد ما عرضنا عليكم التقسيم الداخلي نروحوا لكم الخارج جهة اللي تميز الجانب الخارجي تاع le modèle SPO. نعطيكم un zoom للبيبان، الباب الايسر والباب الايمن جايين en bois rouge، اعلى الباب واسفلها زجاج في ال noir. هذا الزجاج خلفية تاعو راهي كاينه لوحة، يعني خلف الزجاجة راهي كاينه لوحة، ما راهيش كاينه un vide. عندكم اعلى الباب واسفلها زجاج رايح في ال noir، وسط الباب كاين زجاج واحد اخر في ال noir. Voilà un zoom للشكل تاعو. حاجة تميز الخزانة ثاني انه الابواب المنزلقه تفتح وتتغلق facilement. الباب اليسار راهو كيما الباب اليمين، اما les deux portes تاع الوسط جايين complet miroir وفيهم deux poignées en aluminium. هذا بالنسبة les 4 portes coulissantes تاع le modèle SPO. اما الجانب العلوي عندكم le haut تاع l'armoire، هنا جاي normal داخل، في الوسط يخرج le haut تاع l'armoire باش يكون deux emplacements تاع les deux spots. سمينا ال modèle SPO parce que فيه deux spots. نعاودو نديرو لكم الخزانة en grand plan. وال prix تاع le modèle SPO الغرفة كاملة 13500 بالنقل والتركيب، واصل عندكم حتى للدار حتى لولايتكم بلا ما تزيدوا والو في مصاريف النقل. السرير تاع le modèle المقاييس تاعو 1 متر 60 par 1 متر 90. عندكم la tête de lit capitonnée على شكل مربعات بال skaï en noir، même le petit dossier كيما la tête de lit capitonnée. حنا في مبليني نمدوكم le pouf تاع la coiffeuse plus le sommier coffre مع la chambre à coucher. راكم تعودتوا على التخزين الذكي عن طريق السير coffret تاعنا، تلقاو فيه اسم الشركة والموقع الالكتروني www.meblini.com، تلقاو اسم صفحتنا في الفيسبوك مبليني، ولله الحمد تقارب مليون مشترك. هذا le sommier coffre تلقاوه مقسوم على quatre parties. العروسة ما تحط صوالحها في القاعة تحطهم فوق اللوحة هذه. عندكم des amortisseurs hydrauliques يطلعوا ويهبطوا السرير، و la quincaillerie اللي مخدومة بها le sommier coffre، c'est une bonne quincaillerie vraiment بالحديد. Voilà un zoom، la quincaillerie تاع le sommier coffre تاعنا، يعني ما بين قطعه اللوح وقطعه اللوح في 90 درجه عندكم هنايا la quincaillerie تاع الحديد. La table de nuit تاع le modèle المقاييس تاعها 50 سنتيم، فيها deux tiroirs يتفتحوا avec glissière، la couleur noir bien sûr، même القاعدة الزجاجيه في ال noir. و la table de nuit puisque le modèle في ال simple، la table de nuit ثاني في ال simple. ندير لكم un zoom la tête de lit لي vraiment الحاجة t'attire الزبائن تاعنا هي la tête de lit تاع le modèle SPO مخدوم بمادة skaï على شكل مربعات. Voilà un zoom ليه، même le petit dossier اللي جاي اسفل السرير راهو مفصل كيما la tête de lit، وهذه رجعت le modèle SPO جد متناسق. ندير لكم un grand plan le lit تاع le modèle SPO. والقطعه الاخيرة من la chambre à coucher هي قاعدة الزينة تاع le modèle، جاية coiffeuse commode، فيها 4 les tiroirs ماشي 3، les 4 tiroirs تفتحوا avec glissière، هذا الثالث et le quatrième tiroir. المقاييس تاعها فيها 1 متر، فيها dessus noir، وال miroir تاع la coiffeuse جاي encadrement bois rouge على شكل مربع يعطي ويميز الغرفة النوم modèle SPO. La fiche technique تاع الموديل، نشجع احبائنا في قناتكم مبنيني اللي راهم intéressés par le modèle SPO يديروا capture d'écran parce que فيها المقاييس تاع الغرفة complète. الخزانة فيها 2 متر 50، les deux tables de nuit avec la tête de lit فيها 2 متر 60، la coiffeuse فيها 1 متر. الموقع الالكتروني تاعنا www.meblini.com، صفحتنا في الفيسبوك، صفحتنا في الانستغرام، وقناتكم قناة مبنيني. فضلا منكم ليس امرا اشتركونا فيها تلقاو كامل الفيديوهات تاعنا. احبائنا ان شاء الله يكون السؤال تاع اخي الكريم صاب جواب بالنسبة للشرح التفصيلي تاع le modèle SPO للسعر تاعها 13500 بالنقل والتركيب، واصل عندكم حتى للدار. ان شاء الله موعدنا فيديو اخر. احتراماتنا والسلام عليكم ورحمة الله.